يعني كل ما اصحى من النوم كده ما الاقيش الموبايل قاعد وسط حراميه. مين معاه الموبايل بتاعي النهارده؟ طب امبارح كان مع ماما، النهارده مع مين؟ والله يا ابني النهارده مين؟ امال مع مين؟ مش عرفني انا، ما تدور عليه هنا ولا هنا. ما انت الايطاليان مش تخلي بالك من حاجتك. اخلي بالي منه اكتر ما انا احطه تحت المخده اللي بنام عليها. ده الموبايل تحتيه كده بنام عليه، اخلي بالي منه ايه اكتر من كده؟ دور بقى. صح، ايه اللي خلاني اتعب نفسي وادور لما انا عندي الحل؟ اعمل لي فيها ساحر بقى. ايوه ساحر وهوريك. ده ساحر بجد. الموبايل معاك بيعمل ايه؟ لقيته؟ ايوه بابا مع الحمار. ها ده ازاي ده؟ امال ليه هتعمل لي ساحر ومش ساحر عشان تعرف ان انا مش ساحر؟ على العموم هقول لك على الطريقه واطلع جدع معاك. خش على الاكونت بتاعي هتلاقي لينك تحت صورتي، دوس عليه ونزل البرنامج. اي حد هتكفش وماسك الموبايل بتاعك اروح اخد حق بقى من اللي جوه ده. اروح انزله. ده انا اللي همسكه مع الموبايل هتبقى ليلته مجدله. ده انا هقضيها تسقيف ولا فرح ام الواحد النهارده.